عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا ربي. وينكم؟ هاني رجعت لكم وجيتكم بجديد. حبيت نكمل معاكم الفيديو متاع البارح، ما كملتوش معاكم، خليتكم معناها juste وريتكم الفرش وكل. توا هذايا فرشتو، ركبتوه، فرشتو، نظفتو، نظفت شوية، نظمت شوية الخزانة كما قاعدين تشوفوا. نظمتها ديما نحلها انا ونشمسها الصباح. وباش نوريكم صديقاتي cadeau ات ولدي اللي جابتهم له عمته من مصر. باين نحبكم تتبعوا معايا les détails الكل. بصراحة يعطيها الصحة. هذا كالقفطان هكا كالجبة صغيرونة، هي تروها في الفيديو كبيرة لكن هي صغيرة، نجم تقعد له اذا جاتو طويلة برشا نجم نقص له فيها. مزيانه برشا هكا باش نزيد نقدم لكم فيها ونوريها لكم. حلوة محليها، نزيد ناخولو بلغه تجيه مزيانه باهي. وشريت له كيف كيف من مصر المريول هذايا. كيف كيف راهو صغير لكن في الفيديو ما فهمتش علاش يظهر كبير. وستيلو اقلام رصاص مكتوب عليه مصر واسم ولدي يحيى، هو شيخ عليهم. كاهو حبيت نوريكم اللبسه هذه متاع رمضان، محليها هذه عجبتني على الاخر وشخت عليها جيت ومحليها. تو كي نلبسها له نوريها لكم. حلوة على الاخر التبديله كاملة. هي قد فيها من pièces، فيها 4 ومعاها من الطربوشة وكل. لونها حلو برشا كما قاعدين تشوفوا. وجبت له معاه فانوس شيخ عليه برشا برشا، فانوس محليه يعمل يغني هو كهو بطبيعة الزينة. كان قعدنا حيين نلبسهم له في رمضان. هو يحب على الجو ويحب على الزينة ويحب على الضوء، كما تعرفوا الصغار الكل يبداو شيخين عليهم. هكا وريتهم لكم وصورت لكم فيديو صغير باش تشوفوا les détails الكل. وبطبيعة جابت له زاده يعطيها الصحة، جابت له تابليت خبيتها له هاكا. ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو. حاسيل ومن بعد ما قضيت الدار وكملت توا باش نقصد ربي ونخرج باش نقضي ناخذ قضيات للدار للفطور، وباش باش نشارك معاكم الكيك طيبته ساهل على الاخر الفطور القهوة العشية. حاسيلو ما نحكي لكمش على السخانه اليوم نهار سخونة سخونة على الاخر، نجمش تخرج كان ما جيتش معناها عندي قضيات لازمني نقضيهم وما عنديش في الدار ما نخرج الحقيقة. هكا فيديو كل مرة نصور مقطع هكايا كي نلقى فضوى نصور لكم ونشارك معاكم يومياتي. نحبكم تكتبوا لي في les commentaires كان عجبكم الفيديو، كان فما حاجة ناقصه، كان فما حاجة تحبوني نوريها لكم. هكا نشارك معاكم كل شيء ونقصروا الوقت معاكم. بصراحة في الصيف النهار طويل، تحس روحك تقضي، تقعد تقضي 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 تقضي، طيب فطور ترتاح حسيل، والنهار باقي طويل. والله العظيم ساعات واحد يبدا شد التليفون ويبدا روحه طالع، يبدا قلق، وساعات تخرج تتفرهد وتروح للدار تزيد كيف كيف تقلق. هكا احنا نخلقوا شوية جو مع بعضنا وندردشوا شوية هكا نحكي. كنت تحبوني نحكيو في موضوع معين هكا قولوا لي، اكتبوا لي هكا نحكي. حاصيلو مشوار طويل. ولدي هزيته لدار مامته وهو يحب يقعد بحذاهم، مشى لهم قعد بحذاهم. حبيت نشارك معاكم الكيك البنينه هذيا، صدقوني جربوها بال crème fraîche تهبل، هي اكيد باش تعجبكم على خاطرها خفيفة ومع قهوة بالزهر تعمل 66 كيف. اول حاجة خذيت عظمتين، كان عندكم خذوا حطوا 3 والا 4 ما يسالش. انا حطيت زوز وحطيت حكه crème fraîche وحكه بالحكه هذيك نفسها هي بيدها كيلت بها حكه وشطر السكر وزوز سكر vanille، وقعدت نركض بالكدا بالكدا بالكدا، تقعدوا تركضوا بالكدا لين يتضاعف الخليط ويتبدل اللون متاعو. وقتها نضيف بقية المكونات متاعي. احنا ديما العشية ماذا بينا على حويجة حلوة بصراحة، الفطور يكون خفيفي، وفي الليل زادة فما عباد ما تتعشاش والا تعمل قهوة بالحليب ومعاها حاجة حلوة. باهي حطيت بالحكة هذيك زيت، اشتر الحكة زيت، وحطيت 3 فرينة، وحطيت خميرة مرطبات، خميرة جاتو، ونحركهم بالكدا بالكدا. نجم باش نركضهم شوية انا باش ما تعمليش كعابر، والا تنجموا انتوما تغربلوا الفرينة باش ما تعملكمش كعابر même pas. ناخذ فنجان صغير كيما شفتوا حليب، نصب شوية بشوية باش ما يجينيش عاقده. هاو بطبيعتي ندهن الطبق نتاعي، كان عندكم زبدة ما عندكمش زبدة هاو كان نعملوا زيت، نحطوا الفرينة باش ما تشدش بالكدا، باش ما تشدلناش معناها، ونصب الخليط نتاعي في الطبق. وبطبيعة خذيت كان عندكم فاكهة نعملوا فاكهة نرشوا عليها فاكهة، ما عندكمش ما يسالش. هاكا انا خذيت، خذوا حتى كاكاويه، انا خذيت كاكاويه قليتها وهروشتها كما ريتو في المهراس، وحطيتها فوق الخليط نتاعي، وهكا كانت النتيجة. بصراحة بنينة بنينة بنينة، نودكم ولا نشاهيكم، ماذا بيكم تجربوها وتذوقوا وتعطيوني رايكم. وخفيفة كما شفتوا المكونات موجودة في كل دار، قاعدة كان ال crème fraîche نمشيو نخرجوا نشريوها ونعملوا بها. تحبوا نعوضوها والا تنجموا تعوضوها بالسكر بالياغورت الطبيعي زادة كيف كيف. وانتوما السكر حطوا خاص بالذوق، فما عباد ما يحبوهاش، يحبوها ناقصة السكر، هي سكرها معدل ما شاء الله بنينة بنينة بنينة. كملت شربت قهوتي، مشيت دوشت قديت شعري وبدلت حوايجي وخرجت. مشيت لدار حماتي باش نروح بولدي، وهكا كملت معاكم الفيديو. ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس اذا عجبكم الفيديو. نحب كومنتاريتكم الحلوة المزيانه. bye bye في فيديو جديد. bye bye.